عباس، عباس. ماشي عباس مورم شنو؟ عباس ماشي وينك؟ جوا بالطابق الارضي. طابق الارضي؟ ماشي الفراش فارغ. جوا بالقاع. وين جوا الزوالي؟ عباس. لفاف الاسود وين؟ يا هو. يا هو اخوك. شو تريد؟ لفاف الاسود وين؟ انا اول امس مشتري. لفاف؟ اي. ما ادري اشوف لك اياه. ماشي ايش لابس؟ بويا باردة الدنيا شي لابس انت؟ جواري طلع هو وفروخ علينا ما شاء الله. باردة باردة. هذا اللفاف؟ اي لفاف الاسود. okay روح ارجع النوم. ها ها قمصله جيشيه وين؟ يا قمصله. قمصلتي الجديدة مشتريها وين؟ شنو كذا شي قمصلتك ايش ما ادري. والله ايش لابس انت؟ خلص انت ملابس اخوتك كلهن. كان خلي يجون من يجي يطلعوني يقتلوا لي. متى تبرد الدنيا باردة شنو؟ شنو هي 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 هي. وينه هذا؟ بعد ايش ضام جوي؟ ما عليك انت بالجو، هاي مالتك؟ اي هاي. هاك ما عليك باخوتك بعد. اعطيني. روح خذها قمصان شو لبسني؟ ها جواربي بيض ويا. مو عندي. جواربي بيض جواربي. هسه شوف جواربك بيض؟ ايش لابس حذاء؟ جابر يوم لبس حذاء ثاني كان قدرت تلبس البس بس ماكو بس واحدة لا اعطيني الجوارب البيض. وين ايش لابس؟ جواربك البيض، ذني جواربك؟ اي. كذا ذني مو النقشه مو لي لاخوك، دير بالك اذا اجى قل له مو عندي. هسه يجيك ينزع حتى جلدك. هسه يجي هو. اعطيني اعطيني. بردت بسرعة. ايش انت لابس كتور كله؟ ما مخلي. ويا باردة الدنيا. اكو مش؟ اعطيني يا معود. اكا اما النقشه ذني اقول لاخوك والجوه لا الي ذني بس الجوه. بعد ما خلي تحتاج شيء اجيب لك ملابس خليني اوصي لك هذا ماركات من تركيا. لا احمد الله ودك روح هسه شو لبسني؟ عباس عباس. وينك؟ تعال قوم عباس. الله اكبر. وينك وينك؟ شنو بس تريد الجوارب مالك؟ ما اريد الشورت مالتي وين؟ بدي اروح على عقوبه. يا شورت؟ مالتي شورت. استغفر الله. يا شورت هذا رقم 1 يا رقم 2. انا ما ادري وين راح هذا؟ هذا؟ اي هذا شو اسوي عندك؟ امشي وينك امشي تلعب الطوبه. بدي اروح العب طوبة اعطيني اياه. هسه من اقعد اعطيك اياه. شنو من تقعد؟ من اقعد؟ بدي اروح العب.